المهم ما علينا. بالنسبة للقناة الاصلية ديال امي نعيمه البدوية اللهم بارك تتلحق ل 28000 درهم دابا حاليا الاخوان. كاينين الشهور اللي لحقات فيهم ل 6 المليون و 80000 ريال، 6 مليون و 80000 ريال اللي تقريبا لحقات من هذه القناة. ولكن بالنسبة لهذا الشهر هذا والاشهر الاخرين ما يمكنش لي نهضر عليهم، شي طالع شي هابط الاخوان، ما يمكنش لي نهضر عليهم. بالنسبة لهذا الشهر هذا ضربات من هذه القناة 28000 درهم اللي هي 2,160,000 ريال الاخوان. غادي نمشيو لاخر قناة اللي هي ديال بنات امي نعيمه البدوية، لحقات ل 335 فيديو على القناة اللهم بارك. اما بالنسبة للاشتراكات لحقات ل 363 ألف متابع. أما بالنسبة للمشاهدة لحقات 51 مليون مشاهدة على هذه القناة هذه. كاينين شي ناس الإخوان الله يهديهم كيقولوا لي في les commentaires علاش كتقول اللهم بارك على هذه القنوات. عندي انا كنقول اللهم بارك الاخوان، كنقولها.